انا ونص، قالت لي بالنص، انا ونص. بالنص، ايوه بالنص. ملوك قالت لي لا تبحبش لا تبحبش. يخرب بيتك. بحبشت. لا ما بحبشت. العمى شبو. يا لطيف على هالبني آدم شو مغطى بقشة، مو رايحة غير على هالمسكين اللي صار له 40 سنة عم يتأمل. أبوك اليوم. لك شبك؟ خرطوش بردك ما في شيء. خود رجع الختم للمدام. ما بدي ما بدي. كملت معنا جنبوا كيروز. شو؟ شو شو ما شو شيء. فهمني شو في؟ بدي احكي بدي احكي شو شفت لو بدي اخسر له كندشة. شو شفت؟ ما لك شو شفت؟ مرت عمي. نعم. شو رايك تقومي معي على المطبخ تعلميني شلون بيساوي المقلوبة؟ اليوم عطلة مالي مزاج اشتغل. طيب لا تشتغلي انت، بس قولي لنا كيف ونحن بنشتغل. انتوا التنتين روحوا من خلقتي. قومي. العمل هلا شو بدنا نساوي؟ شو بعرفني، هلا يجوا جميل وفرج يحلوا الموضوع. ضروري هن الاثنين يروحوا يجيبوا الفروج. الله لا يوفقك يا دكتور زياد. كذاب. ام جميل صرميتها اشرف من دان اللي خلفك. روح شوف بعينك. راح شوف بعيني ويا ويلك. خليه يشوف بعينه وينشري. شوفي يا ابو ياسر، شوفي. ما في شيء ما في شيء. شوفي يا ابو كيروز. ما في شيء. شوفي ابو ياسر، شو وراك؟ ليش فايت؟ وينه؟ وينه؟ يا